السلام عليكم، كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن وافضل الاحوال ان شاء الله. قبل ما نبدا فكنبغي نوجه الشكر ديالي لكم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم، وكنشكر كذلك الاستاذ على المجهودات اللي تيقوم بها. وما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع احبابكم ومع صحابكم وكاع الناس اللي باغيين يدفعوا ان شاء الله لهاد المباراه، حيت غنطرقوا لبزاف ديال المحاور اللي كيتحطوا في هاد المباراه والاغلبيه كيكونوا غافلين عليها. فلهذا حاولوا انكم تبارطاجيو لا فيديو وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد حطيناه في القناه. عندنا في هذا الفيديو غادي نتكلموا على توصيف المجالات المضمونيه لاختبارات مباراة تضيف الاساتذه بموجب عقود او اطر الاكاديميه. حاليا عندنا نوع المباراة توصيف الاساتذه بموجب عقود بالنسبه للتعليم الثانوي بسلكيه الاعدادي والتاهيلي. وعندنا الاختبار، عندنا اختبار في ماده التخصص والديداكتيك لماده التخصص، يعني عندنا التربيه البدنيه والرياضه او بي اس. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. رجعنا لكم فيديو جديد غنهضروا فيه على الألعاب الفردية، ومنها نهضروا على القفز الطولي. Piste du long. La longueur minimum de la piste du long mesurée de la ligne d'appel appropriée sera de 40 mètres de long et de 1,22 mètres de large. Il sera délimité par des lignes blanches de chaque côté de 5 cm de large. عندنا المسار الاستعدادي، الطول ديالو 40 متر والعرض ديالو 1,22 متر. Zone du chute. La largeur de la zone du chute sera de 2,75 mètres et sa longueur de 9 mètres à 10 mètres. La piste du long sera placée de façon que son axe prolonge celui de la zone du chute. La zone du chute sera remplie de sable fin et humide de la surface sera au même niveau que la piste du long. عندنا هاد الحفرة الرملية في الطول ديالها 9 متر حتى ل 10 متر، وفي العرض ديالها 2 متر و75. كتكون عامرة غومبلي بالرمل اللي كيكون فان يعني رقيق، و إيميد يعني راه فازق ما كيكونش حرش. dans la surface sera au même niveau que la piste de long، يعني كيكونوا في نفس المستوى هي المسار الاستعدادي كما كيبان لكم في الشكل. راه كلشي موضح في الشكل. La planche d'appel. La distance entre la planche d'appel et l'extrémité de la zone de chute sera de moins 10 mètres à 11 mètres. La planche d'appel sera placée entre 1 mètre de bord le plus près de la zone de chute. يعني كتكون ما بين la zone de chute ومكان الارتقاء 1 متر، والمسافة ما بين la planche d'appel et l'extrémité ديال la zone de chute sera من 10 متر حتى 11 متر. Construction de la planche d'appel. Ce sera une planche de bois rectangulaire de 1,22 mètres de long et 20 cm de large. Il sera peint en blanc. عندنا la planche de plasticine. Ce sera une planche rigide de 1,22 mètres de longueur et de 98 à 102 mm de largeur. Elle sera garnie à sa partie supérieure d'une couche de plasticine ou tout autre matériau approprié. La couche pourra atteindre une hauteur de 7 mm maximum par rapport au plan de la planche d'appel et un angle de 45 degrés par rapport à celle-ci et dans le sens de la course. هاد لا بلانش كتكون مصنوعه من العجين ولا اوتر ماتيير، كتكون ريجيد، فيها في الطول ديالها 1,22 متر
وفي العرض ديالها 98 حتى 102 مليمتر، وعندها في الارتفاع 7 مليمتر وماكسيموم. هاد لا بلونش هادي ممنوع على المتسابقين يقيسوها برجليهم، الى تقاسوا ما قبل زعما غادي قفزوا كاع، ودار الاثر ديالهم بين الاثر ديالها يعني في الاثر ديال رجليه في هاد لا بلونش، كيولي عنده فوت يعني خطا، يعني القفزه تاعو خطا. Essai nul. Le concourant mord la plasticine. Prendre appel avec 2 pieds. Le concourant prend son appel d'un côté ou de l'autre de la planche d'appel, que ce soit en avant ou en arrière de celle-ci. On retombe, le concourant touche le sol à l'extérieur de la zone de chute, plus près de la ligne d'appel que la marque la plus proche fait de la zone de chute. Après avoir sauté, le concourant marche en arrière de la zone de chute. On retombe à l'extérieur de la fosse. عندنا كل لاعب عنده دقيقة واحدة pour démarrer la saute à partir du moment où il appelle. غادي نعاود لي فوت بالعربية. أول حاجة إلى نمس لينا البلاستيسين أثناء الارتقاء، ولا الارتقاء بالرجلين معا، ولا الخروج من مسار ديال الجري، ولا الخروج من الحفرة الرملية من الجهة المحايدة للوحة ديال الارتقاء، الهبوط خارج الحفرة الرملية، وعندنا تجاوز المدة الزمنية اللي هي دقيقة. وعندنا ملي كيكون شنو سميتو ملي كنبغيو نحسبوا لا ديستانس، يعني ديستانس ميزوري، كيبداو العبار من البلاستيسين حتى الرجل اللي كتكون قريبه ليها، وكيتعبر يعني عموديا، بحال شي متسابق ملي غيكون يعني نقز واختل التوازن تاعو وطاح نيت في الرمله، بقى غير في الرمله ويديه رجعوا اللور، غيحسبوا ليه من البلاستيسين حتى لديك اليد، يعني ما يمشيوش حتى رجلي، وكيكون العبار عمودي، يعني ما يمكنش يديوه بحال هكا يعني يعوجوه لهاد الجي ولا لهاد الجي، يعني عمودي من بلاستيسين غادي الجهه فين كاينه الرجل اللي قريبه ليها، ولا الا كان اختل التوازن ديالو وطاح على يديه اللور كيتحسب من بلاستيسين حتى الرجل حتى ليديه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، راني يعني قريتهم اون فرونسي من بعد عاودتهم بالعربيه، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي فول. Les règles. Il n'y a que 4 règles au saut en longueur. Premièrement, المتسابقين كياخدوا la distance du long imposée et s'adapter au même pour leur course. Ensuite, المتسابقين كيجريو لينا dans un couloir sans dépasser les limites, sinon il y a un excès de l'eau. La règle la plus importante, arriver à la ligne en plastique. المتسابقين خاصهم ينقصوا avant de toucher cette ligne, sinon c'est un mordé. Et pour finir, la marque est prise sur la partie du corps la moins éloignée. Calculer le temps final. Le maximum autorisé pour valider un temps inférieur de 2 mètres par seconde. Déroulement de concours. Les concurrents prennent leur marque, aucune marque sur la piste de long, mais sur le côté de la piste. يعني كل لاعب كيدير مارك ديالو ولكن خارج la piste de long، يعني خارج مسار الاستعداد. La piste se fait à partir de la planche. Immédiatement après la ligne d'appel se trouve la plasticine. يعني عندنا la ligne d'appel مكان الارتقاء وكاين حداه البلاستيسين، يعني ديك العجينه. اي لاعب قاس ديك العجينه صافي قفزه تاعو كتلغى. Entre chaque essai, le sable est remis en état ainsi que le plasticine. Lorsqu'il y a plus de 8 concurrents، كل واحد ملي كيكون عندنا اكثر من 8 لاعبين كل واحد عنده الحق في 3
ديال اسي. Et les 8 meilleurs كيكون عندهم 3 essais supplémentaires. ميم اللي كيكون عندنا 8 اللاعبين على اولا قل من 8 كيكون عندهم droit في 6 ديال ليسي. La vitesse de vent doit être presque pour chaque صوت، يعني سرعة الرياح كتحسب في كل قفزة كتعاود تحسب بسرعة الرياح. Triple saut. Même règlement que perd le saut en longueur avec en plus une particularité. Le saut s'effectuera dont il sort que le concurrent retombe sur le pied avec lequel il a pris son premier appel. Puis le second saut sur l'autre pied à partir desquels le troisième saut est fait. Exemple, ملي كيكون واحد gaucher كيدير gauche droite ويطيح في الرملة، او ملي كيكون واحد يعني يمني رجل اليمنية تاعو كيدير droite gauche ويطيح في الرملة. L'athlète doit retomber de la fosse de réception. وعندنا المسافة بين خشبة الارتقاء ولا فوس بالنسبة للذكور كبار 13 متر، وبالنسبة للإناث كبار 11 متر. Le triple saut est un ensemble de 3 sauts enchaînés. عندنا le premier est un cloche-pied, réception sur le pied d'impulsion. Le second est une foulée bondissante, réception sur l'autre pied. Le dernier est un saut libre, saut en longueur, avec réception de le sable. Si la réception du dernier saut ne se fait pas dans le sable, l'essai n'y a pas mesuré. يعني عندنا في التريبل سو عندنا 3 ديال لي سو اونشيني مع بعضياتهم. الاولى ايتان كلوش بيي، الثانيه فولي بونديسونت، الثالثه سو او لونغور. الاخطاء ديال القفز الثلاثي بحال القفز الطولي، الا ان في القفز الثلاثي خصو يدير لينا كما كنسميو 3 القفزات دروات غوش ويطيح في الرمله، ولا غوش دروات ويطيح في الرمله. وبالنسبه للمراحل حتى هي 4 المراحل بحال المراحل ديال القفز الطولي. راه كاينين في بدايه الفيديو. المرحله الاولى مرحله الجري اللي كيكون تصاعدي وسريع في خط مستقيم، لا كورس بروغريسيفمون اكسيليير اي ريكتيلين، حيت الا قفزتي مزيان يعني راك جريتي مزيان. في السنوات الماضيه كاين عندنا مارين جونسون او كارل لويس، هادو حطموا الرقم القياسي في 100 متر و 200 متر في القفز الطولي. كما قلت الامريكيين مارين جونس و كارل لويس حطموا الرقم القياسي في 100 متر و 200 متر في القفز الطولي. يعني راك الا قفزتي مزيان يعني راك جريتي مزيان. في القفز الطولي ولا القفز الثلاثي خاص تجري مزيان، يعني الجري يكون تصاعدي وسريع وفي خط مستقيم. عندنا المرحله الثانيه هي الارتقاء اللي كيكون الى الاعلى والى الامام، يعني impulsion vers le haut et vers l'avant، طيران suspension، سقوط قفز لأبعد مسافة، سقوط كنسميوه ريسيبسيون. راه ذكرت المراحل في بداية تاع الفيديو. عندنا triple saut et saut en longueur intégré dans une course de long et une impulsion vers le haut et vers l'avant. يعني القفز الطولي والقفز الثلاثي هو إدماج أثناء الجري السريع والارتقاء إلى الأعلى والى الامام. ملي غادي نساليو هذا المحور الفرعي الثاني ان شاء الله اللي خاص بلي كونيسونس ريغلومونتير ديال بي اس، غادي نديرو واحد الاختبار اللي ما اكتسبناوه في لي كونيسونس ريغلومونتير ديال بي اس، يعني في هذا المحور الفرعي الثاني غيكون اختبار على شكل كي سي ام.
ونتمنى تخدموا انديفيديال باش منين نلوحوا الصحاح كل واحد يعرف فين عنده المشكل ويصحو ويوقف عند المشكل ديالو. هذا الاختبار اللي غيكون على شكل QCM غيخليكم تختبروا نفوسكم وتشوفوا واش شديتوا هذا الفرع الثاني ولا لا. وكاع الفيديوهات اللي خاصين بالفرع الثاني راه كاينين في لاشين، دخلوا غادي تشوفوهم كاملين وان شاء الله حنا غادي نلوحوا التتمه. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. لو ستارتر دون لو ديبار هو اللي كيعطي الانطلاقه في جميع السباقات جيسكو 400 متر انكلو، يعني من 400 متر لتحت كنسميوه départ en starting block. Il est obligatoire pour toutes les courses jusqu'aux 400 mètres inclus. هاد starting block كنديروه في المسافات اللي من 400 متر لتحت، سواء المسافات داخل وخارج القاعة وجميع الفئات العمرية. Il se donne en 3 commandements وهي كالتالي: à vos marques, prêt, parti. À vos marques, les candidats s'installent dans leur bloc de départ. كيحطوا رجليهم فوق لي بلوك ويديهم بجوج واحد الركبة على الأرض. Prêt, les genoux ne touchent plus le sol, rien ne doit toucher ni dépasser la ligne de départ. عندنا فوق 400 متر ما كيكونش starting block، يعني on a 2 commandements: à vos marques et parti. L'athlète ne doit pas toucher le sol avec ses mains. C'est le starter qui donne l'avertissement du feu départ. كانوا من قبل ملي كتكون انطلاقة خاطئة كيعطيك انذار، دابا لا، ملي كيكون فو ديبار يعني بحال الانطلاق قبل إشارة الانطلاق ولا الخروج على الممر ديالك كتطرد مباشرة. Celui est signalé par lead starter. Le starter vérifie que l'anémomètre course est prêt، يعني كيشوف جهاز قياس الرياح واش خدام ولا لا. Jusqu'au 110 mètres haze inclus, le départ doit être donné devant. يعني في 110 متر حواجز الحكم كيعطي الديبار، ولكن كيكون قدامهم، يعني كيشوفوه وكيسمعوه، يعني كيكون قدامهم ماشي وراهم وماشي في جنبهم. Lead starter pointe les athlètes avec la feuille de départ. Les places suivent les indications de celle-ci: ciré et couloir. Vérifier le numéro de 2A. C'est-à-dire هو المسؤول على التسجيل ديال الحضور ديال المتسابقين، وهو الريسبونسابل على يشوف السيري تاعهم والكولوار فين يداروا، يعني هو كيفيريفي لي نيميرو. وبالنسبه للترقيم من 400 متر لتحت كيكون الترقيم في الظهر ديالهم، وفوق 400 متر يعني 800 متر او 1500 متر الترقيم كيكون قدامهم. لي جوج واريفي حكام الوصول. Leur but est de classer les athlètes. Ils s'en répartissent les rôles. A prendre A et 2, B prendre 3 et 4, C prendre 4 et 5, etc. Ils se placent sur un côté de la piste de le prolongement de la ligne d'arrivée. Ils jugent l'athlète au passage de son bus. هاد حكام الوصول الدور ديالهم أنهم كيرتبوا لينا المتسابقين، كيوقفوا متقابلين مع خط الوصول وكيحضروا المتسابقين وكيرتبوهم لينا. Les chronométreurs, ils donnent un temps à chacun à l'arrivée
et se place à l'autre côté de la piste en face du juge à l'arrivée et s'organise de la même façon que pour prendre les temps. الميقاتي كيكون متقابل مع حكام الوصول يهضرنا عليهم وكيسجل وقت كل متسابق. حكام الوصول من بعد كل دورة كياخدوا الوقت من عند الميقاتي وكيسجلوه في الدفتر ديالهم، يعني وقت اللي خاص بكل لاعب اللي هما مسؤولين عليه. Dans la plupart des courses, il y a un chronométrage électrique qui donne le classement et le temps. Au niveau scolaire, ما كاينش عندنا chronométrage électrique. Le contour de tour. Pour toutes les courses de 800 mètres et plus, un juge tient un tableau affiche le nombre de tours à faire au niveau de la ligne d'arrivée. Elle doit faire tinti une cloche pour indiquer le dernier tour pour chaque athlète. يعني من 800 متر للفوق كاين حكم كيعلن على كل دورة، وفي الدورة الأخيرة كيطلق إن كلوش باش كيعلن على هادي آخر دورة بور شاك أتليت. واحد المعلومة غادي نضيفها أن في مضمار ديال ألعاب القوى فيها 8 ديال الكولوار والدورة ديال الملعب فيها 400 متر. نتمنى هاد لي بوين اللي كنقول حيت très important تقيدوهم. Les commissaires de course. Le chef des commissaires de course répartit le rôle et l'implantation de chacun. Pour, premier, vérifier que les athlètes ne changent pas de couloir. 2. Vérifier que les athlètes ne mettent pas les pieds sur ou derrière la ligne qui est à leur gauche. 3. Vérifier que les athlètes ne rabattent pas avant la ligne de rabat. 800 mètres. 4. Juger des fautes éventuelles en demi-fond. 5. Veiller au bon placement des haies et au passage réglementaire de celles-ci. 6. Vérifier dans le relais que le passage sont bons. Le témoin doit être transmis dans une zone de passage de 20 mètres. 7. Le juge ne doit regarder que le témoin. Si celui-ci est transmis avant ou après cette zone, l'équipe est disqualifiée. Pour signaler une faute, le commissaire de course كيرفع راية حمراء باش يعلن على خطأ. Mais le juge arbitre seul prend ensuite la décision. Le faux départ يهضرنا عليه في بداية ديال الفيديو. مهم اللي بغى مزيد يعني حنا عطينا لي زانفورماسيون لي بليز امبورطون، واللي بغى مزيد من المعلومات واللي بغى يتعمق ويعرف اكثر يدخل لاشين ولا البوابه الرئيسيه لاساتذه التربيه البدنيه والرياضيه بالمغرب eps-maroc.nima. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
السلام عليكم، كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن وافضل الاحوال ان شاء الله. قبل ما نبدا فكنبغي نوجه الشكر ديالي لكم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم، وكنشكر كذلك الاستاذ على المجهودات اللي تيقوم بها. وما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع احبابكم ومع صحابكم وكاع الناس اللي باغيين يدفعوا ان شاء الله لهاد المباراه، حيت غنطرقوا لبزاف ديال المحاور اللي كيتحطوا في هاد المباراه والاغلبيه كيكونوا غافلين عليها. فلهذا حاولوا انكم تبارطاجيو لا فيديو وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد حطيناه في القناه. عندنا في هذا الفيديو غادي نتكلموا على توصيف المجالات المضمونيه لاختبارات مباراة تضيف الاساتذه بموجب عقود او اطر الاكاديميه. حاليا عندنا نوع المباراة توصيف الاساتذه بموجب عقود بالنسبه للتعليم الثانوي بسلكيه الاعدادي والتاهيلي. وعندنا الاختبار، عندنا اختبار في ماده التخصص والديداكتيك لماده التخصص، يعني عندنا التربيه البدنيه والرياضه او بي اس. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نهضروا فيه على لونسي دي بوا اللي خاص بمحور الفرعي الثاني لي كونيسونس ريغلومونتير ديال بي اس، اللي كنا هضرنا على الالعاب الجماعيه. راه كاينين في لاشين، اللي باقي ما شافهمش يدخل لاشين ويشوفهم. حنا في صدد باش نديرو التتمه ديال لي كونيسونس ريغلومونتير ديال بي اس. حنا دابا في لونسي دي بوا. Règle à respecter, l'heure dit long, il ne fait pas sortir de la zone de lancer constituée d'un cercle de 2 mètres 13 de diamètre. يعني منين نبغيو نلوحو ما كنخرجوش من المنطقة لا زون دو لانسي اللي كتكون لينا من الدائرة الديامتر ديالها 2 متر و 13. Il faut lancer le poids avec une main et par-dessus l'épaule avec un mouvement de poussée pas par en dessous. يعني كنلوحو الجلة بيد وحدة، ما كنلوحهاش بجوج يدين. Il ne faut pas rouler le poids par terre، يعني ما كنصيفطوش الجلة مع الأرض. Le poids doit tomber à l'intérieur de la zone d'atterrissage prédéterminée. يعني خاص طيح في المنطقة، يعني لو بوا خصها نطيحوها في المنطقة المخصصة ليها، يعني ما نخرجوهاش ما طيحش لينا على برا ولا شي حاجة. La distance notée à partir de l'endroit où le poids touchait le sol en premier. يعني باش نحسبوا لا ديستانس فيما الجلة طاحت لينا مرة الاولى، هذيك تما فين كتحسب، يعني من تما كتنطلق نحسبوا لا ديستانس. ماشي طاح قاس مرة الاولانيه الرمله في واحد البلاصه عاوتاني وقع ليها زحزحه ولا كما كنقولوا زحزحه، كما كنقولوا تدحرج. يعني حنا اول منطقه ولا بلاصه قاسه من تما كيتحسب يعني لا ديستانس. Le participe peut quitter la zone de lancer après que le poids ait touché le sol. يعني ما يمكنش لك تخرج من لا زون حتى لو بوا تقيس الرمله. un maximum de 3 essais est permis. عندهم ملي كيكونوا عندنا من 8 المسابقين الفوق، يعني 10 11 الفوق عندهم 3 essais. ملي كيكونوا عندنا 8 ديال المتسابقين لتحت، يعني 7 6 و 5 كيكون عندهم 6 ديال ليسي. Si ces règles ne sont pas respectées, le lancer ne compte pas. Lancer en poids 4 kg pour les femmes وبالنسبة للرجال 7 كيلوغرام 260. Le plus loin poussé يعني أبعد مسافة، يعني لوحة لأبعد مسافة، يعني lancer en poids le plus loin poussé يعني أكبر مسافة.
السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، كنتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن وافضل الاحوال ان شاء الله. قبل ما نبدا كنبغي نوجه الشكر ديالي لكم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم، وكنشكر كذلك الاستاذ على المجهودات اللي تيقوم بها. وما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع احبابكم ومع صحابكم وكاع الناس اللي باغيين يدفعوا ان شاء الله لهاد المباراه، حيت غنطرقوا لبزاف ديال المحاور اللي كيتحطوا في هاد المباراه والاغلبيه كيكونوا غافلين عليها. فلهذا حاولوا انكم تبارطاجيو لا فيديو وتفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد حطيناه في القناه. عندنا في هذا الفيديو غادي نتكلموا على توصيف المجالات المضمونيه لاختبارات مباراة تضيف الاساتذه بموجب عقود او اطر الاكاديميه. حاليا عندنا نوع المباراة توصيف الاساتذه بموجب عقود بالنسبه للتعليم الثانوي بسلكيه الاعدادي والتاهيلي، وعندنا الاختبار، عندنا اختبار في ماده التخصص والديداكتيك لماده التخصص، يعني عندنا التربيه البدنيه والرياضه او بي اس.